هلو هلو حبايبي، شلونكم شخباركم؟ ورايح للمحل اليوم وعندي عريس مهداوي الغالي اللي يستاهل، وهاي منطقتنا العزيزة الغربي. وهسه جينا مع علاء شوي نتريق شربة يمه، خوش شربة عنده. ولقيت العريس متانيني مهداوي، وصعد مهداوي ونريد نحلقه ونقول يا الله، والشباب يضحكون عليه من ما ادري. وبدينا ندرج الشعر والترتيبات، وهسه نصبغ له بعد الحلاقة الكاملة طبعا، ومشطنا الشعر بالكامل على مود ماكو شي ما ينصبغ بالشعر. وهسه نسوي له مساج وشفط الترتيبات. الريس ومن حقه يدلل علينا. وبعد ما غسل المساج وغسل الصبغ، هسه نشصور له ونسوي له تسريحة تلوق له، وهو مرتب اليوم، شطارة عم اليوم يخبل هو وبخير ويتدلل مهداوي الغالي، ونخلي له خاف العيوب والمرطبات والبودرة. وانا جاي مكيجة وبس شوف الجو اللي مسوينا الربع.